إذا فاتت الإنسان بعض صلاة الجنازة، يعني جاء إنسان فرضا بعدما كبر الإمام الله أكبر وقرأ الفاتحة وانتهى، ثم قال الله أكبر اللهم صل على، فدخل صاحبنا مع الإمام في الصلاة. فهنا أنت يا أيها المسبوق يا من سبقت بتكبيرة واحدة كبر الله أكبر، اقرأ الفاتحة، يكون الإمام في هذا الحال يقرأ اللهم صل على محمد. فإذا قال الإمام الله أكبر كبر أنت الله أكبر، فالإمام الآن هو بعد التكبيرة الثالثة يدعو للميت، أنت الآن التكبيرة الثانية فتقول اللهم صل على محمد وعلى. الإمام هنا سيقول الله أكبر ويسلم تكبيرها الرابعة، أنت تقول الله أكبر لأن الثالثة بالنسبة إليه. ادعو دعاء مختصرا جدا للميت، اللهم اغفر لنا وله الله أكبر وسلم. فإذا فاتك تكبيرة أو تكبيرتان فإيت جئ بهذه التكبيرات بسرعة وأدرك، يعني قبل أن ترفع الجنازة قدر المستطاع، حتى لو رفعت وأنت لا تزال في آخر صلاتك لا بأس عليك في هذا. من فاتته الصلاة على الميت، أحيانا يكون الإنسان مسافر وتوفي أبوه وهو مسافر، أو مثلا توفي له حبيب أو قريب ولم يصلي عليه، فوجد في نفسه أنه يريد أن يصلي عليه، فلا بأس أن يذهب ويصلي عليه بعدما يدفن في قبره. النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يجلس مع أصحابه في المسجد، فكان هناك امرأة سوداء تدخل وتقم المسجد، يعني تنظر في المسجد إذا كان في مسواك واقع على الأرض فيه شيء من الأذى، تأتي وتحمل هذه الأشياء وتخرجها من المسجد، تنظف المسجد. فكان النبي عليه الصلاة والسلام يعني يعجب بفعلها، وهو عليه الصلاة والسلام كثيرا ما يثني على تنظيف المساجد أصلا. ففقدها النبي عليه الصلاة والسلام، مر يوم يومان لم يعد يراها، فسأل أصحابه قال أين الأمة السوداء التي كانت تقوم المسجد؟ قالوا يا رسول الله ماتت. قال ماتت؟ أفلا أذنتموني؟ يعني أنا إمام المسجد وأنا الذي أصلي على من يموت، كيف تموت المرأة ما أخبرتموني؟ أفلا كنتم آذنتموني؟ قالوا يا رسول الله ماتت بليل فكرهنا أن نوقظك. ماتت بليل وكرهنا نوقظك من النوم حتى تصلي عليها في الليل، صلينا نحن عليها. يعني الصحابة فعلوا ذلك رأفة بالنبي عليه الصلاة والسلام، ماتت بليل فكرهنا أن نوقظك. فقال عليه الصلاة والسلام لا طيب لا، ماذا ستفعل؟ نحن دفناها. قال لا، دلوني على قبرها وهي قد صلي عليها. فمضى النبي صلى الله عليه وآله وسلم إليها وصلى عليها وهي في قبرها، يعني جعل عليه الصلاة والسلام وجهه إلى القبلة وصار القبر بينه وبين القبلة، وكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الله أكبر اللهم صل على الله أكبر اللهم اغفر لها وارحمها الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فصلى النبي صلى الله عليه وسلم عليه وهي في داخل قبرها. لكن هذا الكلام أيها الإخوة والأخوات لا يكون إلا لمن لم يصلي على الميت. أما أن يكون الإنسان صلى على الميت في المسجد ثم ذهب وصلى عليه في قبره أيضا فلا معنى لتكرار الصلاة هنا. وكذلك لا معنى أن يخرج الإنسان كل يوم إلى المقابر ويصلي على القبور مثلا جميعا، لا، لم يكن الصحابة يفعلون ذلك، إنما فعله النبي عليه الصلاة والسلام مع امرأة يعرفها ويعرف عملها الصالح وأراد أن يكرمها بهذه الصلاة. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام إن هذه، بعدما صلى عليها قال إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها وإن الله ينورها بصلاتي عليهم، وإن الله ينورها بصلاتي عليهم. فدل هذا على أنه إذا فاتت الإنسان الصلاة ذهب وصلى. بعض أهل العلم يقول إلى شهر، بعضهم ما حدها بشهر، لكن المقصود أنه إذا مات لك ميت ولم يتيسر لك الصلاة عليه فلا بأس أن تذهب وتصلي على قبره.